بمناسبة اليوم العالمي للصداقة، اخترنا لكم 10 ثنائي من أفضل ما شاهدنا في السينما. طبعا القائمة هذه تعتمد على الصداقة بشكل أو بآخر، لكن كتابة الشخصيات وتمثيل الممثلين وكذلك تناغم الممثلين مع بعض كان أيضا من أهم العوامل في اختيارنا للقائمة. تفادينا أي ثنائي بينهم رومانسية زي بوني اند كلايد، نيو ترينيتي من ذا ماتريكس، وكذلك مستر اند مسز سميث، لأنه هذول يبغى لهم قائمة الحالة. القائمة رتبناها حسب الأقدم للأحدث، فيلا نبدأ. نبدأ قائمتنا في السبعينات في مجرة بعيدة جدا. قد نتفق أو نختلف على جودة أفلام ستار وورز، لكن لازم نتفق على تأثير هذه الأفلام على السينما من بعدها، بما فيهم الثنائي هان سولو وتشوباكا. ثنائي غريب، واحد يدوبك يتكلم ومتهجم والثاني بس يصرخ بصوت غريب بس هو صوت المنطق، لكن تفاعلهم مع بعض وكون كل واحد سند للثاني لدرجة ما تقدر تتخيلهم منفصلين، بالإضافة لتأثير هذه العلاقة على كثير من الأفلام من بعدها، خلاهم ثنائي استثنائي ويستحق أنهم يكونوا في هذه القائمة. ميل جيبسون وداني جلوفر في دور مألوف جدا اليوم، لكن الثنائي هذا ساعد في تهيئة الطريق للأفلام اللي بعده. الحبكة ما بين الشرطي الشاب والمتهور والشرطي الحذر التقليدي كان مصدر الكوميديا الأساسي في فيلم ليثل ويبن، لكن في هذا الفيلم وبعكس الأفلام اللي قبله من نفس الطراز، أعطى كل شخصية فيهم مشاكل أعمق من كون واحد فيهم سكير والثاني مبتدئ زي أفلام الشرطة القديمة. أيضا تناغم الممثلين مع بعض طلع لنا ثنائي رائع، وأهم من هذا كله طلع لنا الجملة الشهيرة اللي استخدمت في عشرات الأفلام من بعدها. I'm too old for this. يقول لك من علامات الصداقة الحقيقية إنك تستمتع مع صديقك حتى لو جالسين ساكتين أو قاعدين تتكلموا عن أي حاجة في أي مكان، وهذا بالضبط اللي شفناه مع فينسنت فيغا وجولز في فيلم بالب فيكشن. حوارات ما لها أول ولا آخر، لكن ما تقدر تنكر إنك مستمتع في كل لحظة معاهم. حتى في مغامراتهم وغبائهم، سامويل إل جاكسون وجون ترافولتا كونوا أحد أفضل ثنائي في تاريخ السينما بكل بساطة. What do they call it? They call it Royale with cheese. Royale with cheese. That's right. What do they call a Big Mac? Big Mac's a Big Mac, but they call it Le Big Mac. Le Big Mac. What do they call a Whopper? I don't know, I didn't go on a Burger King. في هذا الفيلم الأيقوني العلاقة بين بطلنا أندي وصديقه الجديد في السجن ريد كانت من الأساسيات اللي خلت ناس كثير يعتبروا شوشانك ريدمشن أعظم فيلم في التاريخ، وورتنا أن الصداقة قد تكون هي النور حتى في ظلام السجون الدامس. وطبعا تيم روبنز ومارتن فريدمان ما قصروا كممثلين بأنهم يقنعونا بهذه العلاقة ويربطونا فيهم إلى آخر لحظة في الفيلم. I'm known to locate certain things from time to time. I wonder if you might get me a rock hammer. A what? A rock hammer. علاقة تنافسية تتحول مع الأحداث إلى الصمغ اللي يربط كل الشخصيات ببعض. في فيلم توي ستوري، وودي اللعبة أبو حبل وباز لايتير اللعبة الجديدة المتطورة كونوا مع بعض ثنائي لا ينسى، ما بين اللحظات الصادقة وما بين الاستهزاء والضرب تحت الحزام بينهم، كونوا بعض أجمل لحظات ديزني للأطفال وكذلك للكبار. You did it! Next stop, Andy! Wait a minute. I just lit a rocket. Rockets explode! ثنائية الشرطة بدأت من نهاية السبعينات وتعتمد بشكل كبير على التضاد بين الشخصيتين الأساسية زي ما شفنا في فيلم زي ليثل ويبن مثلا. لكن في هذا الفيلم وبس كان في اختلاف في الشخصيات، اختلاف اللغات واختلاف الثقافات كان العائق الأكبر بين شخصية جاكي تشان وشخصية كريس تاكر في سلسلة أفلام الشرطة والمغامرة رش أور. I'm Detective Carter. Do you speak any English? Do you understand the words that are coming out of my mouth? جندي سابق في حرب فيتنام وحاقد على الدنيا مع واحد من أكثر الأشخاص وأقلهم اهتماما، وفوق هذا كله يكونوا فريق تحقيقات مع بعض، ذا دود ووالتر من فيلم ذا بيج لوباوسكي. ثنائي صنع فيلم يعتبر مرجع لجيل كامل من مشاهدي الأفلام،
جيف بريدجز وجون جودمان أتقنوا التمثيل المبالغ فيه واللي راكب مع جو الفيلم، وكونوا مع بعض ثنائي ما المفروض انهم يكونوا ثنائي، لكن ضبطوا في هذا الفيلم. That wasn't her toe, dude. Whose toe was it, Walter? I do know that nothing about it indicates Yeah, it the was her. nail polish, Walter. Fine, dude. Because if it's impossible to get some nail polish applied to someone else's toe, Someone else. أحد أغرب علاقات الصداقة في تاريخ السينما، العلاقة اللي أدت إلى فتح فايت كلاب، وأبهرتنا بمشاهد وحوارات كل واحد فيهم تحفة فنية ودرس اجتماعي. براد بيت وإدوارد نورتون أتقنوا الدور والعلاقة اللي بينهم لدرجة الجنون، وكونوا أحد أعظم ثنائي في تاريخ الترفيه كامل مو بس الأفلام. No, it is not. How much can you know about yourself? You've never been in a fight. I don't want to die without any scars. So come on, hit me before I lose my nerve. God. This is so stupid. من أصدق الصداقات هي الصداقات اللي تتكون في الشدة وتستمر بعدها، والثنائي هذا ساندوا بعض في مهمة مستحيلة جدا، وكانوا السبب الأساسي إنهم ما تجننوا في رحلتهم في سلسلة أفلام لورد اوف ذا رينجز. فرودو وصاحبه الوفي سام سندهم لبعض، وتكوينهم لثنائي مبدع كان السبب في نجاتهم وإنقاذ العالم في نفس الوقت. I need you on my side. I'm on your side, Mr. Frodo. I know, Sam. I know. تخيل لو شغال في حماية الناس كبادي جارد، مهمتك الجاية هي حماية قاتل مأجور، وهذا القاتل المأجور هو ألد أعدائك. طيب تخيل أن الثنائي هذا راح يواجهوا الموت في كل لحظة ومن كل جهة، وهم ما هم طايقين بعض أصلا، بالإضافة لكون الممثلين اللي جسدوا الشخصيات راين رينولدز وسامويل إل جاكسون، يعني وصفة ولا في الأحلام. كونت لنا ثنائي ممتع في كل لحظة وكل حوار وكل هروب من موت محتوم في فيلم The Hitman's Bodyguard. Building has 2 stairwells, no fire escape, and no adjacent rooftops. You know you're not the only observer. Plant. I go through doors first. I check to see if it's clear, then you follow. Really? You think that's necessary? My job is to keep you out of harm's way. I am harm's way. هذه كانت قائمتنا اليوم. طبعا غير اللي ذكرتهم كان في كثير ما بين ويل سميث ومارتن لورنس في باد بويز، ساندرا بوليك وميليسا ماكارثي في ذا هيت، دكتور براون ومارتي مكفلاي في باك تو ذا فيوتشر، وغيرهم الكثير. لكن نكتفي بهذا القدر لهذا الفيديو، وانتوا قولونا في التعليقات مين الثنائي اللي تقدروه في الأفلام، ولا تنسوا تسووا لايك وسبسكرايب وشير. نشوفكم إن شاء الله في فيديو ثاني على ألف خير.